قصيدة بعنوان أغرب كل شيء غريب. قوية في ضعفي، ضعيفة في قوتي، كارهة في حبي، ومحبة في كرهي. أغرب من كل شيء غريب، وأصعب حتى من حقيقة الصليب. لا ابتسامتي تعني السعادة، ولا دموعي تعني الحزن، فكل شيء فيا غريب، كل شيء فيا غريب. أفضل عنه البعد، مع أن قلبي يود لو يبقى قريب. يدق جرسي الموت، والروح له لا تستجيب. غريبة أغرب من كل شيء غريب، نازحة بلا قرار، فالقرار أقر بأن لا يقر أمام عيني قرار. إنهما تربكانني، فسرعان ما يسارع في الفرار. ليس يدري هل ينظران إلى الجنة أن تستويهما طريق النار. غريبة كيف لي أن أكون شجرة مثمرة بلا أزهار؟ كيف لي أن أكون مواطنة بلا ديار؟ كيف لي أن أصطاد قلبا دون سنار؟ كيف لي أن أحيا دون ماء وأعانق السماء؟ وأن أكون شهيدة بلا دماء ومدافعة بلا فداء؟ غريبة كيف أكتب بحروف غير حروف الألف إلى الياء؟ شكرا لك. هلا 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 مع كلماتك الرائعة، يعني التصاوير اللي حطيتيها في كلماتك رائعة جدا، فإلى الأمام. هو سجل لا نفس اللون الشعبي عندنا، نفس اللون الشعبي، اللون النمطي على قفتين،